صباح الورد، صباح الفل، صباح الياسمين على عيونكم. عاملين ايه يا حلوين؟ وحشتوني جدا. النهارده معانا فيديو حلو قوي وفطار سريع وخفيف، مش اقل من نص ساعه تكوني عاملاه. عملت لسان عصفور على شعريه كده جميل وخطير زي ما انتم شايفين، بديل الرز طبعا والمكرونه، اكله سريعه وبسيطه. عملنا بانيه مشوي مع بعض خطير بتتبيله لا يعلى عليه. اول حاجه عملتها ابتديت ان انا احمر لسان العصفور على الشعريه كده زي ما انتم شايفين. حطيت المقدارين قد بعض وابتديت ان انا اقلبهم لحد ما يوصلوا للون البني الغامق اللي انتوا شايفينه ده، لان انا ما بحطلهاش صلصه ولا اي حاجه. وابتديت ضفت مكعب من المرقه وظبطت الملح بتاعي على حسب الكميه ورشه بسيطه من الفلفل، وقلبتهم لحد المكعب بتاعي ما فك كده وتشوحوا كلك مع بعض. وبعدين بنزل عليها بميه سخنه مغليه. لو عندك شوربه يا ريت، مفيش شوربه خلاص استغني. وحط ميه زي ما انا حطيت كده. مقدار الميه بيبقى قد ايه؟ زي ما بتعملي الرز كده، بيبقى مغطي الحاجه بعقله يعني. تمام، يعني مغطي الشعريه ولسان العصفور بعقله. وما تقلقيش، هو مش هيعجن منك ولا حاجه، لان لسان العصفور بياخد ميه كتير. هنيجي بقى هنا العصير بتاعنا فراوله عاديه خالص. تقدري تعمليها بالحليب او تعمليها زبادو زي ما انت حابه. بس بصراحه احنا كنا حابين ان احنا نشربها فراوله كده زي ما انتم شايفين. عملت العصير وشيلته في التلاجة. يلا بينا بقى نشوي البانيه. البانيه حطيت جريلا على النار او طاسه سخنه او اي حاجه، او تقدري تشويه حتى في الفرن، مش هيقول لا. انا دايما بحب اشويه في الجريلا كده. بقى حط فيها نقطه يعني معلقتين من الزيت، مش كتير ولا حاجه. وابتدي انزل بشرايح البانيه بتاعت كده زي ما انتوا شايفين. عايزه اقول لكم ان هو ما بياخدش يعني 5 دقايق، وبعدين 3 دقايق على الجنب ده ولاقيه احمر ويتشوح كده، بقلبه على الجنب التاني. وكمان يعني بالظبط بياخد 7 دقايق وبشيله من الجريلا كده زي ما انتم شايفين اهو. بصوا لونه عامل ازاي. التركه بقى اللي بتخلي البانيه طعمه حلو وخطير وجوسي ومش ناشف هقولك عليها. بعد ما بنشيله بننزل ببقيه كميه البانيه اللي عندنا. وطبعا البانيه احنا متبلينه مع بعض في تفريزات رمضان. عايزه اقول لكم ان الحاجات اللي احنا كنا عاملينها مع بعض دي والله العظيم بتسهل علينا الحاجه جدا، خصوصا ان احنا ايام الدراسه دي الولاد بيبقى عندهم دروس ونازلين معاهم ومش فاضيين. ومذاكره بقى وامتحانات وجع قلب. فبنطلع الحاجه تفك نص ساعه بيكون الفطار خلصان. بعد ما شويت كل الكميه كده زي ما انتم شايفين، انا بسيبها على جنب لمده 10 دقايق. بركنها على جنب كده 10 دقايق. وبعد ال10 دقايق طبعا بغسل الجريلا بتاعتي من اي بقى بواقي فيها من التتبيله، اي حاجه اتحرقت بغسلها كويس. وبعدين برجع بعد 10 دقايق، لازم اسيبه يرتاح 10 دقايق. ارجع بقى في طاسه فاضيه ما فيهاش اي حاجه كده زي ما انتم شايفين، وانزل بالبانيه بتاعي. وزي ما انتم شايفين هو ال5 دقايق ولا ال10 دقايق اللي احنا سيبناهم نزل السوائل اللي في دي، كل حاجه ضفتها كده. سيبهم بقى مع بعض، مش هيكمل 3 دقايق وهشيلهم من على النار. ان انت ممكن تعمليه وتركنيه وتيجي قبل الفطار تسخني، مفيش اي مشكله. بس وكان معانا احلى بانيه مشوي والله العظيم. 10 دقايق كان خلصان. على ما لسان العصفور والشعريه كان استوى. لسان العصفور والشعريه طبعا لما الميه بتختم بنهدي النار وبنسيبهم لما يكملوا سوا. بصوا شكله بقى ولا لونه، مش قادره اقول لكم. لو التليفون ده بيوصل للريحه، شوفوا الريحه عامله ازاي. فطار ما اخدش مننا وقت. شايفين لسان العصفور الشعريه لونه عامل ازاي. ما ضفناش صلصه ولا ضفنا اي حاجه. اهم حاجه ان انت تحمريه كويس جدا عشان ما تحطي له الميه ما يبيضش. وكمان عملت زي ما انتم شايفين البانيه بتاعنا عامل ازاي، واخد لون طري وجوسي جدا. تعالوا بقى شوفوا معايا عملت جلاش حلو. جلاش ساده عملته معاكم قبل كده، اللي ما شافش الفيديو يرجع يشوفه. بصوا جلاش ساده خالص. وكمان حمرت السمبوسه. هي طبعا مش بتبقى حمرا زي ما بتكون في الزيت، لان احنا محمرينها في التوستر. يلا اشوفكم في فيديو جديد وخشاف بقى وعصير فراوله. باي باي.